انت شنو توحشتي في هذه الوقت هذه فاش خبرتي من 2015 لدابا شنو توحشتي لا سين لا توحشتي سين وي لا لا سين لا سين سي فري كو درت واحد كوميم درت واحد 2 3 سين اللي كانوا كبار في هاد الخمس سنين هذه لا سين كنت وحشها مي اللي كنت وحش اكثر هو ديك لا سونساسيون ديال الاستوديو ديك لا سونساسيون ديال الاستوديو هي اللي كان واخا ديك كتدخل ماشي كتدخل تسجل كتكون سجلتي ورجعتي وجلستي وكتبقى تصنت داكشي درتي هادي واعره هاد اللعبه هادي مزيانه هذه منين خرجت لي انا هذه ما كتعرفش من كتخرج كديك مع الاستوديو كتمشي مع الاستوديو انت كتمشي معاه نيتو كل ميركودي تمشي معاه ولكن جورني بير فيس سي جورني بير فيس وي ديال ولدو معاكم شو كيسيا البارح ديالكم جوج تي اوبليجيني على لي دوفوار تنديرهم لاباس علينا ما تنديرهمش سي لا مير سي لا مير واخا حتى شويه تقول البيك بي غادي نقول له توحشناه بيان سور غادي نقول له جو في essayer d'être court غادي نقول له برافو pour le retour حيت سي با فاسيل ما سهلاش و دو réaliser un retour بحال هكا après des années d'absence سي با فاسيل سورتو نتبدلوا بزاف ديال الحوايج que ce soit au niveau musical ولا digital etc. donc bravo pour le retour ou bravo et merci de créer le débat à chaque fois ou merci de remettre le rap à sa position الاولى اللي هي le message ou la création de débat ou mettre sur la table واحد المواضيع اللي هما تيقيسونا كاملين وكريي لا بوليميك تيقول لك l'art qui dérange c'est l'art qui fait réfléchir وانا c'est l'art que j'apprécie c'est-à-dire l'art qui va me choquer provoquer شي حاجه اللي في شكل فيا باش نرجعوا هي لو تيتر ولا لو كليب الاخراني سي ان تيتر اللي دوزني انا شخصيا بزاف ديال لي زيموسيون دونك ليموسيون الاولى اللي دزت بها هي اون ايموسيون دو سوربريز يعني جو m'attendais pas à un titre blanglais هذه هي الاولى اون ايموسيون ديال دخينا اش كيدير اون ايموسيون دو جوا اوسي حيت شفت بحال دابا هي داك لو بون اللي تنشوفو شفنا المغرب واحد ليماج اللي هي زوينه دونك كاين واحد ليموسيون دو جوا اوسي كاين وينك لو ان ام تي وينك لوفيس دو توريزم كاين واحد ليموسيون اوسي ديال بغيت راه اشهار رجعتي رجع السلام عليكم تقدروا لي فلوس الدراري الله يعين الطيارات توريزم دونك قلت لك تدوز بزاف ديال لي زيموسيون كاين اون ايموسيون اوسي ديال ليكسيتاسيون بيان سور يعني تتشوف وهذا اكسيتيرا كاين ليموسيون ديال لا سوربريز كاين ليموسيون ديال لا بور حتى هي ملي تتشوف داك الدم وتشوف داك السيد تيحط يدو على عنق المراه كاين ليموسيون ديال لا تريستيس في الاخر وديال الصدمه ملي تقرا داك لي ميساج و كي سون ديديي لدي فيكتيم وكاين اون ايموسيون في الاخر اون ايموسيون ديال ليسبوار حيت تقول كوميم واصلين فنيا اننا نهضروا على مواضيع بحال هادو دونك vu qu'on va créer le débat donc l'espoir في le changement راه كاين donc voilà دزت مع لي زيموسيون كاملين و je suis très heureux de ton retour à Batchofek bonne continuation على حبيبي مرحبا شكرا c'est avec respect que je prends Hachi c'est Hachi on se connaît depuis un bon bout de temps ça fait plus de 15 ans qu'on se connaît c'est quelqu'un que je respecte. C'est des gens que je respecte. Tu as toujours rien jamais. Là, peut-être lors d'une pub, on a échangé chez Chouïa. Exactement. Mais حضرنا لبعضياتنا بزاف les tournées surtout. حضرنا في لي tournées حضروا لي في لا سورتي دالبوم ديالي دونك سي فهمتي ça a toujours été comme ça c'était un échange mutuel de respect اللي ما عمر زعما même il y a eu des gens اللي بغاو يخسروا بيناتنا ما وصلوش باسكو كون تنشوفوا وتنتلاقاو اكزاكتومون لا كون تي ماتوريتي الحمد لله هي في ماتوريتي من الاول ديال ما كناش مبرهشين في الصغر هادشي اللي عاونا سي فري وكانت عندي اون كيستيون بارابور او طابلو مي بون الا بغيتي ترجع لها من البعد سول لي طابلو اللي بينتي كسا سوا في 170 كيلو في ذاك لافيش ولا الطابلو اللي الاخراني اللي خديتيه كريفيرونس في الكليب واش سي اون ريلاسيون اللي عند بيغ مع لو موند دو لار ولي طابلو ولا سي بلوس لو كوتي لوكسيو ديال لي طابلو لا سي با الكوتي لوكسيو باسكو الكوتي لوكسيو ديال لي طابلو في المغرب يلاه ولا غير ديرنييرمون عاداش ولا والناس كيتسوقوا l'art parce que qu'il y a une tendance ou parce que d'abord qu'il y a la variation de tableaux les tableaux. Là, moi ce qui m'intéresse dans les tableaux c'est leur histoire. D'accord. J'allais faire un truc les معمر ما دار في العالم on allait le faire انا ومحي بن c'est que on allait faire une galerie sur Tielt.
Je lui avais proposé la chose, ou c'était une question de timing, ça ne pouvait pas se faire. Je voulais faire un truc, c'est une idée de Tahtlia, c'est que je voulais qu'il inspire un tel qui crée certains tableaux et l'exposition, la galerie, les exposés FEHA, non seulement ils vont voir des tableaux, mais pour la première fois, ils vont écouter un tableau. Le tableau il est inspiré d'une chanson. كتلقى الكاسك تحت من الطابلو كدير الكاسك وكتشوف الطابلو كتسمعو. هذه علاقه ديالي مع لاغ اي مع لي طابلو. سي بور سا كو في 170 جو فولي با ميتر اون افيش ولا شي حاجه. عيطت على حمزه زمامه اللي دايوغ بيك ديديكاس لي هنايا. جو ريسبكت بوكو سون ترافاي. قلت لي فوالا ها لا سين كيفاش بغيتها. في الاول جيتي بارتي سور لا سين ديال كيفاش كيسمعوا بالعربيه لو ديرني سوبي ديال العشاء الاخر ديال جيزو العشاء الاخر ديال هذا. مي جو تروفي كو religieusement parlant الناس غادي يمشيو غيتقصحوا بها بزاف. دونك جي فولو فير اون سين كي سوا شوكونت ولكن كي مو سوا بروبر اي كي ريفليت كاع داكشي اللي حسيت به. دونك عطيتها لحمزه الا في افيك ساتوش وخرجناها. بوغ لو سالفادور موندي سي ان طابلو ديال ياسين اللي كان ديجا مصاوبو واللي لقيتو غادي في لو سونس ديالي باسكو نورمالمون سي لو سوفور هذا اللي تبع الملك سلمان. سي لو سوفور دو لومانيتي سي جيزو بانه il va venir il va sauver l'humanité من هذا. اي ان فيت في هذاك لو طابلو ديال ياسين كاين القلم في يد ياسين هنايا وكاينه الجمجمه سيتادير دو لا مور. يا كو لو بور موا هو عنده اون اكسبليكاسيون ديالو. مي انا شنو شفت في داك الطابلو سي كو من لا مور اللي سوا ديزون بريزومي ديال بيك كيبقى ستيلو وهذاك ستيلو ما عمره ما كيموت وهذاك ستيلو سي لو سوفور ديال ديك لا بروز ديال بيك ولا ديك لو فير ديال الراب ديال بيك كوكور. اوكي راك عميق هادشي عميق. فهمتي انت فهمت شويه ولكن ما فهمتش كلشي. هادشي اللي كاين. عرفتي كيفاش دار لك هاد القضيه؟ دار لك بحال واحد الكومونتير قال لك اللي ما عجبنيش خويا البيك هو انه درت شي بنت عريانه في الكليب اما اللي عجبني هو انه درت شي بنت عريانه في الكليب. ستاني هذا الكومونتير. وار المغاربه شوف المغاربه واعرين في لي كومونتير. هذه ما يحيد عليهم حتى شي واحد. لا كرياتيفيتي اللي كاينه في لي كومونتير وفي لي ترول انا كيسطيوني شي دي فوا كيديروا عليا دي ترول انا كيضحكوا عليا راه كيهربوه ليا بديك لا كرياتيفيتي ديالهم. مجاتينا دي فوا كنريبوستي شي حاجه اللي هي الي تي سونسي بانها زعما تبرزتني ولكن راه تالمو واعره كعجبتني كنريبوستيها. بحالاش ديرنييرمون ما بيني وبينك ما بقيتش عاقل. مي ادخل الانستغرام غادي تلقى شبحال كاين